السلام عليكم حبيباتي ومتتبعاتي الكريمات، ان شاء الله كامل تكونوا لاباس وصحه فطوركم صحه رمضانكم. اليوم جبت لكم بوصفه خفيفه سهله سريعه التحضير واقتصاديه، يعني جاي ذوب لي في الفم. راهو خبز الدار. نبداو على بركه الله. هنا البنات تحكموا كيلة تاع الزبده، يعني تاع البطاطا تاع الزبده تاع 500 غرام. انا كنت هنا غسلتها مليح وجيت نكيل بها. انا نعرف الحق كي نجي ندير خبز الدار نجي نعبر بها. تديو 2 كيلات منها سميد، يعني نوعية رفيعة يكون متوسط، كنزة ولا البركة، كاس تاع مناضة، زيت، الملح حسب الحاجة، وعندنا 4 معالق تاع السكر و4 معالق صغار كيما تاع السكر. كيما دينا كمية تاع السكر راح نديوها خمارة تاع العجين. شوفوا معايا هنايا اول حاجة ديت 2 كيلات ونديرو حفرة هكا بيدينا في النص باه نديرو فيها الزيت والحوايج. يعني البنات وما ننساوش، يعني بغيتو ديرو سنوج ولا جنجلانية في العجين تاعكم، يعني كيما تحبوا. هنا البنات درت حفرة هكا، يعني انا نبغي نخدم كيما هكا. ديتها لوحة الزيت تاعي كامل وزدت الملح. انا قلت لكم البنات ملحوا على حسب الحاجه. 4 معالق صغار خميره تاع العجين راكم تشوفوا معايا، ولا بغيتوا تضاعفوا الكميه يعني راح تضاعفوا في كل شيء. المهم هنا على حسب الكميه اللي درتها انا ديت 4 مغارف صغار تاع خميره العجين. كيفها راح ندي 4 معالق صغار تاع السكر هنايا كيما راكم تشوفوا، والملح كيما قلت لكم عينكم هي ميزانكم، يعني تملحوا كيما موافين تملحوا الكسره تاعكم، يعني عادي. ما انا ما درتش بالعبر، يعني ملحت عادي بيديا بيسك انا ما نعرفش نملح بالعبر. هنا عيني هي ميزاني. ونبداو نخلطوا المكونات تاعنا وندخلوا التبساس تاعنا بيان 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 في العجينه. لازم البنات الزيت هذيك تدخل لي في السميد تاعي ويتبسس لي السميد تاعي كامل. البنات شوفوا الطريقه كيفاه ديروا بيديكم، هذه هي الطريقه. كيما موافين نخدموا المقرود تاعنا ولا ولا الرفيس تاعنا يخي هكا نبسوه. لازم هذه الطريقه البنات تاع التبساس، سينو ما تنجح لكش العمليه. ومن بعد البنات ندفيو شويه ماء ونجيو البنات ما تلوحوش الماء ضربه واحده بشويه، بقاو تلوحوا في الماء وتخلطوا حتى تتحصلوا البنات مش على عجينه يابسه. البنات هنا الا كان بغيتوه يجيكم مليح لازم العجينه تكون تتلاصق وتكون طريه كما راكم تشوفوا معايا دركا. هنايا راهي طريه جاتني، يعني مش تلوحوا الماء ضربه واحده حتى تفزدوا ولا خرجيكم جاريه بزاف ومش تيبسوها. هنايا البنات هكا تجي جاريه معاكم حتى تبقى تتلاصق معاكم في الكسحه كما راكم تشوفوا معايا. انتم ديروا البنات كي تجيو طموها عجنوها شويه، وكي تجيو طموها ديروا شويه زيت في يديكم وحطوها هكا باه ما تلصق لكمش في يديكم. انا هنا كملت عجنتها بيا ومن بعد درت شويه زيت عدلت لها وجهها وخليتها ترتاح حوالي نص ساعه. البنات انا قلت لكم نص ساعه البنات ما تزربوش عليها حتى تشوفوا العجين تاعكم خمار وطلع، يعني تضاعف. كيما انا هنايا في القصعه تاعي حتى تعمرت العجينه، يعني حطيتها هكا في النص وغطيتها البنات بنيلو بيسك راهي تلصق كيما راكم تشوفوا، وخليتها ترتاح حوالي نص ساعه. كي وليت عندها شوفوا معايا كيفاه ضاعف معايا العجين تاعي، احكمتها نحيت هذاك نيلو وجيت هنايا قسمتها بيديا بيسك هذه الكميه البنات اللي درتها انا راح دير لي 2 قرصات، يعني ما تدي لكمش اكثر من هكا. وجيت نكسر يعني العجين تاعي بشوي زبده في يدي وقعدت نعجن كل وحده منهم هكا. كسرتها بيا البنات يعني بيدي كيما بهالطريقه اللي عجنتها مليح ودخلت الزبده فيها. ومن بعد جبت بلاطو تاعي وبديت دهنته كامل تهوى بالزبده ورشيت عليه الفارينه. ومن بعد حطيت القرصه تاعي تاع خبز الدار ونخليوها ثانيه البنات ترتاح حوالي ربع ساعه. البنات ماش تروحوا تقرصوها ديريكتومون كيما راكم تشوفوا معايا. حطيتها هنايا غطيتها بالمنديل تاعي، درت وحده هنايا ووحده في الطاجين غطيتهم. ومن بعد واحد ربع ساعه هكاك ووليت لهم اخبزتهم. وهنا بعد ما ارتاح واني نقرص فيهم البنات، يعني يعاودوا يطلعوا معاكم هكا وترتاح معاكم العجينه. قرصتهم البنات يعني على حسب ما تبغوا، اللي يبغي خشين يخليه شويه خشين، اللي يبغي رقيق يرققها مليح. انا البنات ما نبغيه لا خشين لا رقيق، يعني متوسط مويا بيسك انا ما نحبش هذاك خبز الدار اللي يجي منفخ بزاف هكا كي يقعد لي عجين من الداخل، لا نحبه انا رقيق هكا. وجبت البنات 2 صفار بيضاء خلطتهم اختي مع شويه قهوه. على بالكم هاد الايامات العظام راهم غاديين يقتلوا
يتاكلوا. جيت اختي خلطتهم مع شويه قهوه باه يعطيوني هذاك اللون القهوي، هذاك اللون يعني الذهبي اللي نحوس عليه. يعني لازم تخلطي شويه قهوه، يعني هذا تدبيره راهي مليحه البنات كي تخلطوا يعني شويه صفار بيض مع شويه قهوه راح تجيكم خبز الدار تاعكم واحد اللون يعني من الفوق يهبل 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 هكا يا بنات. وشويه اقتصاد يعني في صفار بيض. بعد ما دورت عليها كامل هنايا البنات جبت تجيبوا الفرشيطه تاعكم، حبيتوا ترسموا يعني هكا خطوط ولا اشكال، يعني كل واحد كيما يحب، وتقدروا للتزيين يعني ديروا السانوج. هنا البنات يعني شوفوا الديسان اللي درتو، انا درت هكا خطوط بالفرشيطه يعني باه من بعد كي طيب يجيوني هاد الخطوط ويعطيوني منظر رائع للخبز الدار تاعي. هنا بعد ما كملت كامل درت خطوط في الطول ودرت كذلك خطوط في العرض. يعني هو مجرد ديسان، يعني هاد الحاجه راهي اضافيه يعني واختياريه كما تبغيو. هنا ترشوه بالنسبه اذا كان عندكم سانوج ترشوه بالسانوج ولا جنجلانيه. انا ما كانش عندي جنجلان ما بقاليش، رشيته هنايا بشوي سانوج وخليته يزيد يرتاح شويه. وتكون البنات يعني ضروري ضروري الكوشه تاعكم تكونوا شعلتوها قبل تكون سخونه. حطيته في الكوشه تاعي طيبته من تحت ومن بعد وليت من الفوق. شوفوا البنات كيفاه طاب معايا، الله الله هذاك اللون يهبل كي الفوق كيما من الفوق كيما من التحت، وجا خفيف ريشه هشيشه البنات ومبسس خير من الكاطو يعني يذوب في الفم يتفتت البنات. يعني هذا الوصفه يعني نديتها على جده تاعي يعني وعمتي ربي يحفظهم لي، يعني واحد الوصفه هايله، يعني واحد خبز الدار انا قلت لكم يذوب في الفم. انا نحبه في رمضان باه نجوز به الشوربه تاعي يعني، ولا مهم انا يعجبني الحق نحب هذا خبز الدار التقليدي، ما نحبش هذاك اللي مخلط بالفرينه ولا كذا ولا كذا، مع انه فاني الطياب تاعو جاني هاي. ما تنسوش الاشتراك وجام للقناه والتعليق يفرح القلب، التفاعل راه ناقص البنات والبنات الجدد. ما تنسوش الاشتراك ونلتقاو في فيديو اخر مع وصفات جديده ان شاء الله.